السلام عليكم. مرحب. الحال؟ مرحبا يا ابني. أخبارك؟ الله يخليك. اهلا وسهلا. الله يخليك. زي الحال؟ الله يكرمك. الحمد لله. أخبارك؟ الله يبارك كله تمام؟ فيك، كيف صحتك؟ الله يخليك. الحمد لله. الحمد لله والله. تفضل تفضل يا ابني. تفضل الله يخليك. تفضل. دقيقة تفضل. تسلم الله يخليك. تفضل. اقعد. ايوه نعم نعم، اقعد اقعد. ها؟ لا اقعد اقعد. الله يخليك. ايوه كيف حالك؟ الحمد لله. عادي. الحمد كيف لله. أخبارك؟ الحمد لله. كيف صحتك؟ ماشي الحال. الحمد لله. ما شاء الله الحلقة الاخيرة مش كده؟ ايوه نعم الحمد لله خير. انت متابع الظاهر لا عليك. لا لا خلاص. ما متابع. ما عندي بعد الاغاني هي. الحمد لله. كيف اخبارك؟ تمام؟ الحمد لله. انا كباشي حسين كباشي. يا مرحبا والله. كباشي حسين كباشي، عبد القادر عبد الرحمن محمد حسين عبد الله. نحن اصلا يعني من الرديف، يعني نحن اصلا رديف من الرديف. واصلا امنا فاطمة بنت حسين بنت عبد القادر. احنا بامي قادراب وابوي خوجلاب. خوجلاب. وهنا خيلنا عجلاب. احنا اصلا كلنا في النهاية قبيلة واحدة، يعني قبيلة متماسكة. الحمد لله. الله يخليك. نعم. اخبارك؟ تمام. نعم، الحمد لله. نعم. واصلا احنا شنو، احنا اصلا يعني كنا زمان في الرديف. كانت بيوت بتاعتنا كان بور الرديف كده، احنا كنا اصلا بور الرديف. فقمنا جينا راجعين من ورا الرديف كده، خشينا سكننا في الرديف جوا جنب السوق. يا ابني بالراحة، اقعد في الكرسي وبالراحه فهمني انت مالك وداير شنو. بالراحة اقعد اقعد. انا ما قاعد في الكرسي، انا قاعد. لا اقعد اقعد زي الناس، اقعد كويس. الناس؟ انت يعني معلش. طالع فوق في هنا. يا اخي. معلش. ايوه. ما كراسيكم هناك. بالراحة بالراحة. الله يخليك. بالراحة. شوف يا حاج كلام. اي اي، واحدة واحدة. واحدة واحدة. انا اسمي كباشي حسين كباشي. كويس. كويس معاك؟ كويس. لحد هنا كويس. اصلا نحن اصلا خجلاب بالام وقادراب بالاب. واصلا عمنا كان يا ابني يا ابني، انت مالك وداير شنو؟ موضوعك شنو؟ انت في شنو؟ ها؟ مالك انت؟ ماشي بنتكم كويسين؟ الحمد لله. الحمد لله. الله يخليك. انت حاج ما سامعني كويس ولا؟ لا لا سامعك سامعك، بس انت بتتكلم سريع وانا ما بقدر افهم لما زول يتكلم معي سريع. انت حاج ما بالك. تكلم واحدة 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 واحدة. واحدة واحدة. اي. انا كباشي حسين كباشي. كويس، عرفنا دي. من مواليد مدينة الرديف. نعم، مرج الجدي. يا سلام، زين. غص غص. لا انا عقرب. عقرب؟ اي. عقرب. اي. عقرب يا والله انا شكلك ده ما غريب، قلت عقرب. عقرب. الله يخليك. ما انت كان شنو يزول برجو على حسب ذوقه. صح. الحمد لله. صح. شفت كيف يا حاج يا عم عقرب؟ ممكن تحضر شغل الحلقة الاخيرة عادي بعدين اصلا. طيب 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 يا ابني يا ابني يا ابني. نعم. بالراحة بالراحة. الحمد لله. بالراحة، عن اذنك بس دقائق دقائق. ماشيين. دقائق جايك. ماشيين يا حاج، ما تخليني لا لا جايين جايين. ما تخليني وراك. ما تخاف ما تخاف، ما في حاجة، ما تخاف ما تخاف. ما عندهم كلب ولا حاجة؟ دقائق. لا لا ما في كلاب، ما عندنا الحمد كلاب لله. ولا كدايس، بس ثواني بس انا جايك. تفضل يا حاج تفضل. ثواني بس. ما تعرف ان احنا اصلا انا اصلا حسين عبد الله هنا. ايه ايه. ابوي هاي. مالك خلته براهو؟ وين جدا وين؟ يا اخي ده ما بني ادم، ده عبارة عن مجموعة من الاذاعات الولاية والمحليه، ما بيسكت ده. ايوه والله يا ابوي، كباشي ده اذاعة واحدة وداخليه، والله يا ابوي طيب طيبة والله مهذب ومحترم والتفتح ما عنده يا ابوي، واهله طيبين ومحترمين، وابو ميت. ابو ميت؟ ميت برعميه. اها، والتفتح ما عندهم، لكن وحط الله يا ابوي خير من عدمه. انا قلت انا العرسه واحنا نتشايل معاه العرس ده، ما في مشكلة. ما في مشكلة ما في مشكلة. حاضر بشيل معاه. يا ابوي ما تقول حاجة. لا لا ما حقول اي حاجة انا والله، وانا قادر اقول حاجة. انا ما بنتك يا ابوي. اي بنتك. اي والله هسه قعدتني ما في قلبك بقت يعني. والله في مصاريني. ما كترت عليك. والله كترت. اي عشان كده امشي له امشي له. بمشي. امشي له. ابوي ابوي اخيرا انا امشي البس طرحتي. طرحتك. ابوي انا ما لابسه طرحه، انت ما تقول لي يعني سري شعري كيف يعني؟ يعني انت المفروض تعذرني لانه انا متكبكبه، لانه اول مرة يخطبوني. اول مرة. ايوه خلاص انا بمشي. ابوي الطرحة دي احسن اخد الفها كده ولا لا؟ شكلي كويس يا ابوي؟ حساس كويس خالص شكلي كويس. انا ذاتي قلت كده، عارف يا ابوي انا لي 6 شهور بعمل في البروفه. ابوي ولا ساعة ما البسها؟ ولا ثانية ولا دقيقة. امشي له يا اخي، امشي له. سامح. امشي له. اي خلاص. ها؟ كباشي؟ المصريين بينادوني. كباشي السودانيين بينادوك. السلام عليكم يا ابني. ده من محور السودان ده. اهلا اهلا. تفضل تفضل في الكرسي. مرحبا، كيف الحال؟ تفضل في الكرسي. شفتيني وين قدام التلفزيون؟ اي. انك قاعد؟ اي. ما قلت المصريين هذول؟ وانا اتاخرت، انا عرفتك جيت عشان شنو؟ قمت بسويت العصير ده مسخن، قمت قلت اخده في النار حبه عشان عن اذنكم دقايق بس. تفضل يا شاب، تفضل يا شاب، تفضل يديك العافية. ها لما نحن بس نقعد اخوك ده. منتهي وانا هسه سريع اعرف. دقيقة يا ابني عن اذنك، دقيقة بس. احسن ذاته يا ابوي. اها شفت اللوضه، بس نحن نغير لونها. اها يلا احنا نقوم اللوضه نخليها زي ما هي، البرندة ناخد فيها السريرين والسفره وستة كراسي دقيقة، عشان دقيقة، اصلا دقيقة. ماله.